لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا الفيديو لقاكم في احسن الظروف والاحوال وبصحه جيدة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا اليوم جيت نقدم لكم طويجين مغربي بالخضار، بالبطاطس والجزر والقرع الاخضر، يعني الكوسه او القرعة خضراء، باللحم ديال الجمل. ايوا كنتمنى يعجبكم الطويجين المغربي او باقي على البوطه كيطيب. ايوا ندوزو ان شاء الله للمقادير. توكلنا على الله، بسم الله. ما تمشيو فين. هذه هي المقادير ديال الطويجين ان شاء الله ديالنا ديال لحم الجمل. ها هو لحم الجمل، خدينا شوية لحم الجمل، ندير واحد البصيله هنايا لتحت مشلضه، وهادو هما المقادير ديالها. غنديرو طويجين بالخضره. عندنا قزبر يابس، ثومه، سكينجبير، كركم، ابزار، ملح، عندنا خيزو والجزر، عندنا قرعه خضراء وكوسه، بصل، بطاطس، عندنا واحد الحبة ديال الطماطم غنديروها من الفوق، وشوية القزبر ومعدنوس. الا كان طري احسن قطعوه ديروه من الفوق، انا ما عنديش، عندي في المجمد. عندنا زيت الزيتون، وغنمشيو نديرو المقادير في الطواجن ديالنا وندوه يتشحر. ندير الابزار، اي معلقه صغيرة من الحاجة، وتقدروا تزيدوا الجلبانه او البازيلاء. انا الزوج ديالي كضرب في المصران ما درتهاش، واخا ما ياكلش غير الا دازت مع المرق ضرو. ضروري من الزويته بلديه. انا راه ما تنديرش الزيت الرومي الا ما كانش غياكل الزوج ديالي معنا تندير الزيت الرومية، ممنوع عليا الزوج ديالي ندير الزيت. ايوا مسكين عنده القولون العصبي، ما عندنا ما نديرو. وغندو الطويجين ديالنا يتشحر ونرجعوا معكم. انا حطيت الطويجين ديالي فوق البوطه، شعلت ليه، هي شعلت ليه، غادي نغطيه حتى يتشحر ونرجع نستف عليه الخضرة انا وياكم ان شاء الله. ما تمشيو فين، بقاو معنا. ندير شوية البصله لتحت اللحم باش ما يتحرقش ليا اللحم. وغادي نقاد الخضيره ديالي فيه. غادي نكمل الستاف ديال الخضرة ونرجع لكم. انا قديت الطويجين ديالي، ستفت فيه الخضرة ديالي بهذه الطريقة، نتوما كتشوفوا. وغادي نضيف عليه. كي قلت لكم من الفوق الطماطم. وندير عليها قزبر معدنوس. راني بقي هبشت في الثلاجة وراه نلقى القزبر معدنوس طري. نزيد غير واحد، باش نقول لكم، نص، ما كانش نص كاس تاع الماء طايب، ماء ساخن كيف كتشوفوا، غير في الجنب، غير شوية ماشي بزاف باش ما يتحرقش لنا الطاجين، حيت البصله غتطلق الماء وهاد المطيشه غتطلق الماء. ندير عليه شوية الابزار والفلفل الاسود، غير شوية ماشي بزاف، غير شوية. وشوية الملح. نغطيو عليه نخليوه يطيب. هذا هو الطويجين ديالنا، نهاية الطويجين هو طاب. نقدموا لكم بالصحة والعافية يا رب العالمين. شيتكم في الجنة، هو باقي سخون كيغلي، كنتمنى تجربوه ويعجبكم. درتو مع خبيزه ديال الدار، عجنت اليوم الخبز ديال القمح ديال الدار. ها هو باقي سخون الخبز، الله جبتو من الفران. وكنتمنى يعجبكم الطويجين، وما تنساونيش من like و partage وفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. وجزاكم الله عني كل خير. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.